لي في كوكو لي في مرحبا بكم في القناه تاعي. اليوم راني نحس روحي كي هذوك اللي يشطحوا فلامينكو بهذه القمجه. ما تسمحوا لي حتى تشوفوا واحد لي موفمون في هذه لا فيديو نسي افيك موديراسيون. بون اليوم راني فرحانه لي في ما عنديش غيزون بارتيكولير نكون فرحانه، راني غير فرحانه بوفري. عندي بزاف الخدمه في القرايه، عندي بزاف حوايج يسناو فيا، بصح راني فرحانه ندير لي فيديو يوتيوب. راني فرحانه نهضر معكم اليوم على واحد لي برودوي كنت حابه ندير دوبوي لونطون. سمحوا لي هذا القط تاعي حاب يخرج دقيقه. بون دو روتور معاكم. كنت نقول بلي هذا البرودوي، هادو لي برودوي اللي نستعمل فيهم فريمون عجبوني بزاف. داروا حسيت داروا ان شانجمون كبير في لابو تاعي ملي بديت الاستعمال تاعهم. مانيش نهضر لك على استعمال ولا حاجه استعملتها صافي ان موا صافي دو موا، نهضر لكم على صافي اناني وانا نستعمل هادو لي برودوي. جو لور في اونتييرمون كونفيونس. هذه لا كومباني كومباني ايتيك، كومباني تعرف شنو يدير بوفري. كومباني هنايا في كندا في تورونتو، بلي بارتيكوليرمون اسمها دي اورديناري، نحط لكم الاسم تاعها هنايا. و كومباني ما تستعملش لي برودوي تاعها شيميك وما تستعملش لي برودوي كونتر لي زانيمو، على لي زانيمو. دونك سي je trouve ça waouh et j'aime beaucoup. Il y a pas beaucoup de compagnies qui font ça maintenant, mais ça commence à devenir une mode. راني فرحانه بزاف والحمد لله. ça donne des alternatives. حاجه واحده اخرى مع هذه لا كومباني سي كو لي برودوي تاعها، سمحوا لي عندي نعرف على عندي كليان ديبي دو ريوم بصح مانيش انفيمي. لي كومباني هادو لي برودوي تاعها باردون مي كوت با غران شوز فريمون بور تشريهم 6 دولار كيك لو برودوي. Après ça va dépendre, il y a un produit capillaire ou un produit pour la peau ou un produit de soin. Ça dépend le prix. La quantité qui vient avec le produit vaut la peine. Tu peux le garder pendant un bon certain temps. Ou tu remarques la différence. حاجة واحدة أخرى تدخلي في السيت وتشوفي les avis تاع على les produits. و ce qui est bien c'est كيحطوا vraiment كاع les avis des gens. كاين ناس ما مشاوش معاهم les produits حتقراو، وكاين ناس مشاو معاهم لي برودوي حتقراو تاني على البرودوي ويمدوكم كاع لي كومبوزون تاع لي برودوي واش يدير في لابو تاعكم. سون بلو تاردي باسكو ما نطولش عليكم الحكايه، تقدروا تروحوا في لو سيت تاعهم وتشوفوا تو سكي سباس. سون بلو تاردي انا راح نهضر لكم على لي برودوي تاعي كي سون بريفيري من هذه لا غام، وكاين اللي ما مخرجوش فريمون مع لابو تاعي. ما حنفهمكم عليه ونقول لكم واش راني نستعمل دوكا البرودوي اللي انا نستعملو لو بلوس que les régulièrement sur une base vraiment journalière, que les chaque jour. هو هذا بالكم بلي هذا البرودوي نستعملو بيان سور ما فيه والو. خلاص لي ورحت باش نكوموندي وما كانش، خلاص لهم وراهم يعاودوا يجيبوا ستوك. بصح راني فريمون نستنى كل يوم ندخل نشوف الا عاودوا جابوا ستوك. بور لانستون ما جابوش لي في. ولا جو فو كونساي هاد لو برودوي فريمون الى تيلمون. انايا شي اون بيرسون كي فريمون سيبتيك على لي برودوي، نسمع على لي برودوي ولا نروح نشوف على لي برودوي نخاف نقول توجور هادو الناس اللي يهضروا على البرودوي دي فوا يخلصوهم، دي فوا لازم يهضروا عليهم. مي مع هذا البرودوي جو vous dis fermez les yeux, allez-y, essayez-le. Ça se peut qu'il fonctionne avec votre peau et pourquoi pas. Le prix vaut vraiment la peine. Je pense que je l'ai acheté à 6 ou 7 dollars. ما نعرفش شحال ça fait en dinars ou en euros pour vrai سمحوا لي. Mais c'est une compagnie qui j'ai vu sur le site, je me suis informée. C'est une compagnie qui livre partout dans le monde. Donc pourquoi pas aller juste jeter un coup d'œil. Ça s'appelle Glycolic Acid 7% Toning Solution, pH 3.6. Je vais vous le montrer. Donc c'est vraiment une bouteille فيها هذه داخل كاريمون فيها شحال سبحان الله ça fait même pas longtemps شفتها. قدامي ومانيش نشوف فيها سبحان الله. اوكي 240 مليلتر. سي بوكو. هذه قعدت لي واحد 6 موا وانا نستعمل فيها sur une base régulière
واش ندير مع هذه سي كو نشد ان كوطون على فان دو كي نكمل ديماكي لو سوار، نشد نغسل بيان وجهي افيك نيتوايون، نشد ان كوطون وندير هذه نديرها بارتو هكا ونرقد. بي لو لوندومان جو رمارك فريمون اون ديفيرونس، فريمون سا فو لا بين. في هذا هو البرودوي نيميرو 1 اللي نستعملو، نيميرو 1 هذا نكلاسيه كوم 1 بار 1 بور فري. عندي ان اوت برودوي نيميرو 2 اللي يعجبني فريمون بزاف مع هذه لاغام، ايسي لا فيتامين سي. لا فيتامين سي سسبونسيون 30% اون سيليكون. هذه دخلت نقرا عليها، قريت عليها كوميم بزاف، قريت عليها بوندون اون سيمين، نسيي نجيب لو بلوس دانفورماسيون بوسيبل. الموان شير كو جي بي تروفي بور فري عندهم، اي بوركوا با. فيها شحال فيها دوك اسبيرون 30 مليلتر، 30 مليلتر pour à peu près 6 dollars quelque chose. ça vaut vraiment la peine. هذه قبل ما ترقدي تحطيها في وجهك، هي نوتيليزي سوا هذه اي جو دي لي في ما قعدليش بزاف الحمد لله. هذه جي نوتر بواط فريمون جو لي بريسك فيني، راني غير نكمل فيها لي ديرني جور باسكو هذه مانيش نستعمل فيها فينالمون خلصت لي. و je vous dis les filles, ça vaut vraiment la peine, les 30%. Ça fait quoi? Tu sens une irritation que tu as ça, mais ça fait en sorte que la vitamine C elle est reconnue pour éclaircir la peau, pour garder la peau jeune, pour تحسي une illumination. Vraiment la peau تاعك تحسي à force d'utiliser une nouvelle peau qui se régénère. هذه لازم تسيوها. الفيتامين سي الا ما تعرفوش عليها اقراو عليها، شوفوا لي بيان في، ديروا vos recherches, c'est vraiment important. Vitamine C, elle est connue pour donner un rajeunissement de la peau. Elle est connue pour éclaircir aussi la peau, la rendre plus belle et enlever tout ce qui est les taches et tout ça, tout ce qui est pas beau sur votre peau. Numéro 2, هذا البرودوي vraiment عجبني بزاف، j'adore. عندي un autre produit اللي يعجبني بزاف من لاغام تاعهم وهو لو برايمر فلويد فاسيل ا ايطالي. هذا نستعملو توجور قبل ما نحط الميك اب تاعي، توجور كي نخرج بيان سور، ماشي شاك جور. كي نكون عند نقرا ولا فريمون جو مو كاس با لا تيت. انا ماحش ماكي كي نروح بزاف، كي نروح ليكول ولا كي عندي دوطخ شوز ما نماكييش بزاف. مال هذا نستعملو كي يكون عندي دي سورتي ولا نستعملو قبل الماكياج تاعي. نحط لكم لو نون تاعو هنايا. هذا يعجبني بزاف. نتو كاين ناس يعجبهم بزاف اللي كومون نابيل سا ديجا لا بات كي تحطيها و تو ايتال ابري تو مي طون ماكياج. كاين بزاف اللي يعجبهم لو ليكيد. هذا جاي بلوس فورم ليكيد باتو، ماشي فريمون ليكيد. تحطي ميم با 3 غوت 4 غوت، تا با بيزوان دو بلوس و تو ايتال ton make-up تحسي une finition vraiment comme ça fonctionne très bien. انا كان عندي بزاف بروبليم مع الميك اب، ما كنتش نعرف لي برودوي، ما كنتش نعرف، ما كانش عندي ان باز على واش لازم نستعمل واش ما لازمش نستعمل. اما عاونوني فريمون لي برودوي تاع دي اورديناري باسكو الميك اب تاعي ولا يبان ماشي داك الميك اب تاع كلي رومبلي. يعني مازلت نخدم عليه بزاف الميك اب تاعي بصح ما ولاش يبان باتو كامل بهادو لي برودوي. فريمون سي كيك شوز ا ايسيي، جو فو كونساي لي في. مع الماسك تاني عاونوا روحكم مع لي ماسك، سي تري تري امبورطون. كاين ان اوت برودوي هو هذا، سي جوست اون كريم، سي une crème hydratante normale que tu mets dans la journée. Pour celles qui n'utilisent pas beaucoup de make-up la journée, mettez une crème qui mettent une crème quelconque. Je vous conseille celle-là. Elle hydrate vraiment bien. تحسوها تقعد في لابو. كاين دي كريم تحطوهم روحوا ديريكت كلي même pas en quelques minutes ils disparaissent. هادي نو هادي تحسوها même après quelques minutes وتحسوا كلي درتو elle est hydratée votre peau, surtout pour les peaux sèches. Les peaux sèches, moi je vous conseille هادي la crème. Je vais mettre aussi son nom في البار info ou allez voir de quoi ça a l'air. Comme je vous dis, les prix sont très abordables. Quoi d'autre? حنروح مع هذا البرودوي. البرودوي هذا سي انا نحطوه تحت عينيا وعلاه خليته شويه مع الاخر باسكو سي ان برودوي كو بيرسونيلمون استعملته صح. ما استعملتوش بزاف باغ كونطخ. كنوري لكم
ديماركيزون تاع او لهنا واصل لهنا، دونك ما استعملتوش بزاف. صافي كوميم دوبي لونطون كو هو عندي. بوغ اتر هونيت معاكم ما شفتش بزاف انايا لي ريزولتا عليا، باسكو انا ما عنديش ان غرو بروبليم هنايا. عندي سا غونفل ان بو كي نعيا ولا كي ما نرقدش مليح، بصح اون جينيرال ما عنديش ان غرو بروبليم. ميم ما نقدرش نقول لكم فريمون اسكو مشى معايا ولا ما مشاش معايا. بوتيتر افيك دوطر بيرسون يقدر يمشي، انا ما حسيتش ان ديفيرونس. الا نتوما عندكم vous êtes une personne اللي عندها بزاف لي بوش هنايا سيور vous allez rien perdre. روحو تنقراو عليه، نحطكم تان لو نون تاعو هنايا. solution à la caféine 5% EGCG. C'est pour le contour des yeux, pour réduire le gonflement du contour des yeux. Donc شحال فيه؟ هذا فيه 30 ملل تاني. ça vaut vraiment la peine les filles pour le prix. Pour celles qui ont des problèmes, allez lire là-dessus. انايا ما نقدرش فريمون برونونسي على هذا البرودوي باسكو ما كاينش عندي بروبليم وما نديروش طول طون، دونك ما نقدرش نقول لكم على هذا البرودوي. يبيعوا تاني ل argan oil, l'huile d'argan pressée 100% organique. l'huile d'argan انايا ما نديرهاش بزاف باسكو وعلاه ما نديرهاش بزاف قبل ما نرقد، باسكو عندي دوط برودوي نديرهم بزاف قبل ما نرقد. كنت هما نستعملهم بزاف بوغ اتر هونيت. ايمان هادي ما نستعملهاش بزاف. بون كوميم واصله هنايا واش نستعملها مع لي ماسك تاوعي. لي ماسك تاوعي يعجبني بزاف باسكو نحس une différence, il est vraiment dilué, il dilue toutes les masques اللي نديرهم. l'huile d'argan il est connu pour plusieurs bienfaits. الشعر اللي تحب تستعملوه في الشعر عندكم هنايا اورغانيك، وهذا تاني يكوت با تري شير. سينو الا نتوما عندكم لا شانس وتسكنوا في الجزائر في المغرب ولا في دي زوندروا وين l'huile d'argan هو صح وال le vrai huile d'argan والبيولوجيك et tout, allez-y, حطوه partout parce que c'est l'huile d'argan, c'est vraiment quelque chose d'important pour la peau. Ça laisse la peau jeune, ça aide à long terme pour الشعر تاني, pour les filles qui veulent l'utiliser pour les cheveux. Ceci dit, نروح لو ديرني برودوي اللي نحب نهضر معاكم عليه. لو ديرني برودوي ما كنتش حابه فريمون نهضر عليه بصح نهضر عليه كمان باسكو سي كوميم quelque chose qui peut intéresser plusieurs d'entre vous, و سي quelque chose اللي تقدروا تستعملوه كي ما تحبوش يكون عندكم ان تيم مات. نعرفش شنو ندير فريمون، ما نعرفش شنو ندير، سمحوا لي. نو ماشي مهبوله، نو نورمال. Le mot de mode maintenant, c'est les fonds de teint mat. مع هذا الفون دو تان ما راحش يكون الفون دو تان تاعك مات، بصح يكون ناتوريل كوميم. انا هذا نستعملو شاك جور ابار لا فين سيمين. نقولكم علاه شاك جور نكون زربانه نحب غير ندير ان تي فون دو تان فيت نشد نشد مون ايبونج ندير شويه نروح ليكول نروح ندير مزافير نعاود نولي خلاص فيني جورني. هذا نستعملوه tous les jours. j'aime beaucoup علاه parce à cause du prix. le prix تاعو il est pas cher. نحس روحي نغاسبيي في لي برودوي qui coûtent très cher كيما مارك جاكوبز ولا تو فيس ولا سي كوميم دي فون دو تان كو انايا كنشريهم ما نستعملهمش tous les jours. عندي دوطر فون دو تان تاني دي لوريال هذوك تاع مات ils sont quand même chers. مانيش حابه نستعملهم شاك جور. انا فريمون ما جيم با هذه لو كونسيبت تاع شاك جور تستعملي دي فون دو تان كي كوت شير. نو سا كوت شير. شويه متحاحه سمحولي بصح غير الفون دو تان نو جيم با سا. ايمان هذا il coûte pas cher les filles و accessible pour tout le monde, naturel. وعلاه ما حبيتش فريمون نهضر عليه باسكو مانيش حابه نمد لكم دي كونساي وتلقاو روحكم تدو في واحد لي كولور ما يخرجوش عليكم. باسكو كيفاش تقدري نتيا ان فون دو تان وتكوني نتيا اون لين؟ انا بيرسونيلمون ما نقدرش نلقى لا كولور تاعي. ديجا عند سيفورا كي نروح ولا نروح عند فارما بري ولا نروح عند هادو اللي يبيعوا توت كي فوند لي فون دو تان ما نلقاش لا كولور تاعي. ما كيفاش اون لين؟ قبل ما نوصل هذه لا كولور لي 2.0 اي جي كومونديت هكاك واحد لو 3 كولور اللي مخرجوش كامل عليا. بوغ فغي لي في جيتي ديسو بصح vu que le prix n'est pas si cher, je me suis dit pourquoi pas. Mais j'ai pas vraiment gaspillé autant.
ايميل خليت الاخرين شريت واحد جوستومون يلي تري فونسي خليتو لي كونتور شريت واحد اخر فريمون تري بال راني نستعملو هنايا دونك هذا 2.0 جي جو بونس انا يمشي على لا بلوبار دي جون علاه باسكو سي نوتر اسمو لايت ميديوم يلو اندرتون دو تان هو مكتوب هنا اوت كوفرانس مي بيرسونيلمون انا ماشي فريمون لا اوت كوفرانس بور موا كاين دي في اللي يخرج عليهم جو بونس بلوس بصح انايا يكوفر با تو صح شحال فيه من مليليتر هذا فيه جو بونس فيه 30 مليليتر ça vaut la peine pour vrai les filles تقدري تستعملي هذا une comme ça peut te durer une bonne 3 semaines الا تعرفي كيف تستعمليها ولا ديريها الا تي genre de personne اللي دير chaque jour 3 semaines بصح الا ديري genre quelques fois je pense ça peut aller jusqu'à plus qu'un mois ça vaut la peine هذا les filles بصح غير لا تيت تاعكم c'est difficile à choisir le 2.0 YG نكتبه لكم هنايا خرج على اختي خرج عليا on n'a pas les mêmes teintes et je pense que ça peut fonctionner pour beaucoup de personnes ما تجيش trop clair ما تجيش trop foncé جاي in between كلي dans le medium ça vaut la peine d'essayer نتوما دو واحد après vous allez voir mais ما ديروش كيما انايا ما ديروش لي غير تاع تسدو بزاف لي تانت ومن بعد تحسبوا بلي ça va fonctionner avec vous alors que تجيبوهم ما ديروا بهم والو صح c'est juste du gaspillage voilà هادو هما جي فات لو تور تاع لي برودوي تاعي هنايا نتوما الا تستعملوا هادو لي برودوي ولا عندكم ان برودوي بريفيري ولا خلوه لي في لا بار دانفو راني حابه فريمون نروح نديكوفري بلوس دو برودوي على دي اورديناري سي سور كو سي une marque انايا ما راحش نلاشي c'est une marque que je vais toujours aller voir qu'est-ce qu'ils postent de nouveau c'est quoi leurs nouveaux produits justement هذه لا سيمين هضرت لي اختي على واحد لي دو برودوي اللي هي تستعمل فيهم قبل ما ترقد دو برودوي qui font régénérer la peau ومدت لي لو نون تاعهم اني نروح نشوفهم اون لين ولا ça vous intéresse تقدر نسيهم وندير عليهم دي زافي ندير عليهم une autre vidéo ان شاء الله pour l'instant خلوا لي لي كومونتير تاعكم ما تنساوش ديروا لي لايك وما تنساوش تشاركوا في القناه تاعي ça va vraiment m'aider les filles وميرسي بوكو راني encore فرحانه نبارطاجي دوت برودوي معاكم وتهلاو في روحكم bisous